بيبي اجى بعد البيبي بشوي. اجى بيبيين هذه السنة. لا الحمد لله، سنة الخلق، سنة الخلق ان كان الطبيعي او الفني. اليوم ست مها ورد ونيكول، ناقص نيكول بس، نيكول صغيرة. نيكول صغيرة ناقصة، يلا بركي الست الجاي بتفوت معنا على ال red carpet اذا كان في، ان الله راد. كثير مش شوي. انا الحمد لله يعني السنة الخير محوطني من كل نواحي، يعني دعوات امي ونيتنا الايجابية ومبين يعني انه كله باعمالنا، فمبسوط كثير. انا السنة فيها كثير انتاج. كيف تفاعلك معه؟ قد ايه مبسوط فيها هيك؟ طاير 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 طاير، مش مصدق بعد لهلا يعني انه في شيء، مش في شيء غريب، ما عم بقدر الاقي له الكلمة الارضية المناسبة، عرفت كيف؟ بس شيء حلم يعني اكيد. تقبرني بالبيت بس هي بالقلب هون. هي رح تجنني. لا تجربه الامومة بتعقد، شيء جديد وحلو انه حياتنا كلها هيك فيها ركض بركض بالشغل وبالبيت والامومه وحياتنا الخاصة، فحلوه هيدي العجقه يعني، الله يديمها. يعني فرحه لا توصف وقت خلقت هال baby، اجى الاسم baby كمان كله كفى بعضه. لا الحمد لله، وان شاء الله بنشوفها صبية وهي كمان تفتخر بامها وبيها وبعمتها بكل العائلة. وتاريخ ستها وجدتها ان شاء الله. ان شاء الله. مبسوطة فيها، بتعامليها هيك بحنان وبتهتمي؟ كثير الحنان لا يوصف، والحب يلي خلق شغلة كبيرة كثير. بس ما عم يتسنى لي الوقت اني اشوفها على طول، شفت كيف؟ بس كثير كثير لونت لنا حياتنا كلنا حقيقة.